السلام عليكم. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد البسبوسه بالكريمه ديال الحامض. كتجي زوينه والمذاق كيجي غزال والمنظر حتى هو. نبداو المقادير على بركه الله. عندنا في مقادير 2 كيسان ديال السميده، هاد رقيقه ديال الحرشه. عندنا واحد ساشي ونص ديال الخميره ديال الحلوى، قبصه ديال الملحه، ساشي ديال الفاني، 2 بيضات، كاس ديال الكوك. انا درت هاد النوع هذا اللي عنده حبه غليظه، كاس ديال الزيت وكاس ديال سنيده. سمحوا لي ما حطيتش كاس ديال سنيده، وواحد دانون ديال الفاني. هنا عندي 2 بيضات، غنزيد الزيت، سنيده، وغندير هاد الدانون هذا نتاع الفاني. اللي ما عندهاش دانون دير الليمون، حتى الليمون كيجي زوين. انا مجرباها بالليمون، عصير ديال الليمون، ومجرباها بدانون تيجيو زويونين بجوج. بحال دابا منين ديروها بكاس نتاع الليمون ديال العنبه وتكونوا مصفيينو، شربوها بالليمون. يعني ديروا السيرو ديال الليمون، بحال دابا ديروا فيه كاس ديال الليمون ونص كاس ديال سنيده وواحد واحد الفاني، واحد الساشي ديال الفاني، وخليوه حتى هو يطبخي شويه بحال السيرو اللي كنديروا ديال السكر والماء والحامض. نفس الطريقه حتى الليمون، يعني الا كنتو دايرين فيها الليمون شربوها بالليمون كتجي زوينه. هنا غادي نزيد الكوك. هاد الكوك هذا كيعطي واحد المذاق زوين، كتجي غزاله ومعلكه. هنا الخميره، غنبدا نخلط مزيان هاد الكوك وهاد العناصر هادو، وغنبدا ندير السميده شويه بشويه. انا عطيتكم مقادير مضبوطه، انا عبرت لكم بالكاس ديال العنبه، يعني عبروا بالكاس ديال العنبه غادي تنجح لكم 100%. انا غنبدا ندير السميده شويه بشويه. السميده كما قلت لكم السميده ديال الحرشه ديك الرقيقه شويه ماشي بزاف، المهم تكون غليظه شويه على الفينو. السميده متوسطه، ماشي ديك الغليظه بزاف وماشي ديك الرقيقه، وهي باش نديروا الحرشه. غنمشيو بالتحراك بحال هاد الطريقه هادي، تنحركوها مزيان، نطربوها مزيان. العجين ديال هاد البسبوسه هادي تيجي خفيف شويه، ما تجيش قاصحه، باش تجيكم فتيه وكتجيكم رطبه. هانتوما القوام ديالها كيفاش تيجي، انا قربت لكم مزيان باش تبان لكم. دابا ان شاء الله هنوريكم المول هذا. انا خديت هذا اللي داير بحال المول العجيب، هو مختلف عليه شويه وما غرقش بزاف. خديت انا هذا المول هذا، دهنته بالزيت ورشيت رشيته بالسميده. بغيتو ترشوه بالكوك حتى هو كيجي زوين، تيعطي واحد اللون زوين للبسبوسه. انا درت سميده. هنا غادي نفرغ هذا الخليط هذا في المول. اللي ما عندهاش هذا المول هذا ديري المول الداير، الا عندها المول الداير زعما ماشي مشكل. دابا غادي ندخلوها الفران. الفران يكون ناقص، يعني بحال تنطيبوا الكيك. تقريبا نص ساعه تشد لكم هاد البسبوسه هادي، تقريبا نص ساعه. يكون الفران ناقص وتكون النار تحت منها. منين تعرفوها تحمرات ردوها لتحت باش يتحمر ليها الوجه ديالها. دابا غنمشيو للسيرو. السيرو عندنا واحد طريف ديال الحامض، نص كاس ديال سنيده، وكاس ديال الماء. انا درت كاس ديال الماء ديال العنبه، انا عبرت لكم بالكاس ديال العنبه. دابا غادي نديرو الماء والسكر، سنيده، والحامض. الطريف ديال الحامض انا غادي نعصرو شويه باش يعطيني ديك النكهه زوينه في السيرو. انا نعصرو مزيان ونخلي غير القشره هي اللي تطبخ معاها. دابا غادي نديرو فوق النار يطبخ 5 دقائق. بعد ما خرجنا البسبوسه ديالنا كتجي غزاله، هانتوما كما تتشوفوا كتجي رطبه وكتجي مفشفشه تبارك الله، كتجي زوينه واللون ديالها كيجي زوين حتى هو محمر. هنا بعد ما السيرو ديالنا برد، انا هنا غادي نجي نبقى نشربها وهي سخونه. هنايا البسبوسه اما تكون سخونه والسيرو يكون بارد، ولا تكون البسبوسه بارده والسيرو يكون سخون، يعني واحد فيهم يكون سخون. اما
البسبوسه اما السيرو. انا هنايا البسبوسه سخونه عاد كي خرجتها من الفران، والسيرو ديجا صايبته يعني برد على خاطرو. دابا غادي نبدا نشربها مزيان، وعاد غادي نمشيو نصايبو الكريمه ديال الحامض. غنمشي بهاد الطريقه هذه حتى نسالي، حتى تشرب مزيان. دابا غادي نقادو الكريمه. هنايا غادي ناخذ واحد البيضه، 2 معالق كبار ديال الكريم باتيسير، 2 كيسان ديال العنبه ديال الحليب، كاس ديال سنيده، ونص كاس ديال الحامض اللي غنكونوا عصرناه وصفيناه في شي صفايه. انا غادي ناخذ في المرحله الاولى غادي ندير 2 كيسان ديال الحليب وكاس ديال سنيده، وغادي نديرهم فوق النار حتى يسخنوا مزيان، يعني تيقرب يفيض. من بعد غادي نقاد البيضه مع كريم باتيسير. دابا غندير البيضه، غادي ندير كريم باتيسير وغادي نخلطهم مزيان، هو الحليب ديالنا تيطيب. هنا غادي نخلط مزيان هاد البيضه وكريم باتيسير، غنخلطهم مزيان، خلطوهم مزيان حتى تنسجم لينا ديك البيضه مع كريم باتيسير، ما بقاوش دوك الحبيبات ديال كريم باتيسير تيبانوا. وغادي ملي غادي يسخن الحليب وانتما معايا، يعني كما قلت لكم حركوا مزيان ما تحبسوش. غنمشيو بهاد الطريقه هذه، ها نتوما بحال هكا، يعني تذوب ديك كريم باتيسير مع البيضه حتى تنسجم مزيان معاها. عاد نبداو نديرو الحليب بعد ما نحيدوه من النار. غنمشيو بهاد الطريقه هذه، ها نتوما كما كتشوفوا خلطوها مزيان. هنايا انا جبت الحليب، غنمشيو بهاد الطريقه هذه نبقاو نضيفوا الحليب شويه بشويه وحنا تنخلطوا في نفس الوقت. نمشيو بهاد الطريقه هكا. المهم ملي غادي نساليو غادي نردوها فوق النار حتى تعقد لينا. ملي تعقد لينا وغادي ملي غادي نحيدوها من فوق الفرن غادي نزيدو داك نص كاس ديال الحامض وغادي نبداو المهم نتوما معايا. انا بعد ما نسالي هاد الحليب هذا كامل مع التحريك مستمر مزيان، نحركو مزيان عاد نديروها فوق النار. نتمنى يكون مفهوم. هنايا بعد ما عقدت لينا هاد الكريمه هذه غادي نزيدو هاد نص كاس ديال الحامض وغادي نحركو مزيان، عاوتاني نخلطو مزيان حتى يدخل داك الحامض في هاد الكريمه هذه. هاد الكريمه ديال الحامض كتجي زوينه، المذاق ديالها كيجي غزال، زينوا به اللي بغيتو. هانتوما كي كتجي زوينه واللون ديالها كيجي زوين. دابا غادي نبداو نزينوا البسبوسه ديالنا. انا بديت نقادها، درت ليها في الجناب درت ليها الكوك، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش ماشي مشكل. المهم انا درت ليها من الجناب الكوك وغندير الكريمه في الوسط. هاد الحفيره هذه اللي في هاد المول هذا ما غرقاش بزاف، ماشي بحال المول العجيب، يعني واحد الشكل فيها زوين. هانتوما هاد الكريمه كي كتجي نوريكم مزيان كتجي زوينه. غير هو الحامض صفوه في شي صفايه باش تجيكم الكريمه زوينه. انا هذا هو الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالنا بعد ما بردات. هذا هو الشكل ديالها، كتجي زوينه والمذاق ديالها كيجي غزال، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. انا هنايا قطعت معكم واحد الطريف باش تشوفوها كتجي شاربه داك السيرو. هانتوما كتجي شاربه وكتجي فتيه والكريمه ديالها كتجي شاده. نتمنى تعجبكم. مع السلامه.